نعم سيادنا، اش كطلبوا؟ كد الويفي يا الحاج. اين ويفي؟ هضر معاه في المفيد. مفيد 600 درهم الحاج، الله يرحم بالك. هاد كورطا ديدوس جبناهم على الكريدي من عند البقال. الله ينور. خلصتهم. اسمعني يا الحاج، حنا ما حرفتناش ندخلوا من السطيحانه ولا من الطيقان، حنا جيناك من بيبان direct. هاد الدريوش هذا بغى اليد البنت ديالك الحاج، لان هاد السيد هذا ما طمعانش فيك لا هو ولا انا، ما طمعان في الثروة ديالك لا في الديور ديالك ولا في الفيلات ديالك ولا انك تقدر تخدمنا. هذا كيبغيها وهي كتبغيه. اجي على من كتهضر؟ راه عندي 4 ديال البنات، شكون فيهم؟ اللي كان الحاج، اللي كان. اللي كان؟ غادي يقرروا لك اللي عندي ferme ولا؟ ferme؟ ماشي قلتي عنده traiteur. traiteur. كامل يا الحاج.